يا سمير، انت عندك سمانه ملي كملت الامتحانات، وش بيك الكتب تاعك والكراس تاعك ما لميتهمش؟ كي قلت لنا نظام من النجاح. يوه، نسيت ما قلتلوش راني في rattrapage، كون نقول له يذبحني. لا لا بابا، لا لا، ماهمش ليا انا، لا لا، خليتهم لصاحبي برك، مسكين دخل في ال rattrapage غاضني، على بالك خليتهم له ليه يقرا بيه، ليه هو، مش ليا انا، مش ليا انا. يا وعلاه ما انا ما ديتهملوش عنده؟ وعلاهم قاعدين هنا؟ ما يقدرش يقرا في دارهم هو، ما يقدرش، جاهم ضياف والحس، مستحيل ما يقدرش يركز. حنجيبو هنا للدار ونقريهك، على بالك بيا انا. داري دار الرحمة وانا ما على باليش. جيب جيب تاع ال rattrapage كامل وقريهم هنا normal. ايه، وصاحبك هذا اللي تجيبو هنا تقريه، ما تقوليش ولد علي صاحبي برك. نقول له بلي هو برك باش ما يفيقليش بلي نكذب. هذاك هو بعد بابا، هذاك هو بعد ولد علي. اذا كان هو غير جيبو برك، normal normal، اسمع ولد صاحبي. ما تنساش برك بابا تدعي لي ننجح في rattrapage. باش تدعي لي انا، تدعي لولد صاحبك ربي ينجح واني نسيت. A few moments later. يا قلم ماهوش جاي الاستاذ من الصباح وانا نستنى فيه. جابك ربي يا استاذ، والله جابك ربي يا استاذ، ربي يعيشك يا استاذ. معليش تزيد لي 5 نقاط برك، 5 نقاط برك باش ننجح طول بلا rattrapage. والله كون يسمع بيا بابا دخلت rattrapage يذبحني يا استاذ. بسم الله الرحمن الرحيم، لا سلام لا كلام، direct استاذ زيدني 5 نقاط، ما قلت لي زيدني نقطة، ما قلت لي زيدني زوز، direct خمسة. علاه استاذ علاه؟ حرام عليك استاذ، علاه ما نغيظكش كيما كان التلميذ تاعك استاذ؟ علاه استاذ علاه؟ ربي يعيشك استاذ، يا ربي يرزقك مليار ان شاء الله يا رب. شوف بني، راك تعرف العقلية تاعي، انا التلاميذ تاعي كيف كيف، دخلت ال rattrapage تتعب كيف كيف التلاميذ وتنجح. مانيش تاع تعب ومانيش تاع قرايه استاذ، حاب ننجح طول بلا ما ندخل rattrapage استاذ، ويكون يفيق لي بابا ويحبسني من الدار استاذ. شوف شوف، نوضح لك حاجة، déjà انت بصفتك التلميذ انت دخلناك rattrapage في وجه الله، تسمى درنا فيك خير، normalement بلاصتك ماهيش في المؤسسة التربوية. فهمتك استاذ، فهمتك، انتوما ما تحبوش الانسان الناس ملاح، ربي يسهل. اما العس ولادك راني راح نخطف لك واحد فيه، والله ماني بلغت. تهددني في المؤسسة التربوية، تهددني بولادي. نقول لك حاجة، النجاح تنساه، النجاح ما تكحلش عليه. انا داخل الادارة درك بعد ندوبليك نقص لك 5 نقاط، ما تدخلش rattrapage طول ونجيب لك الشرطة للمنزل. استنى، لا لا، والله غير كنت نمسخر معاك، والله غير كنت نمثل برك، والله ماني من قلبي يا أستاذ. والله خطيني انا أستاذ، والله. A few moments later. هاني جيت نلم الكتب والكراس تاعي يا بابا. صاحبي هذاك اللي قلت لك نجيبو للدار ونقريه هم دوبلاوه، مسكين ملي كان في ال rattrapage ودوبلا برك. الله يا ربي، مسكين دوبلاوه هماله، غاضني مسكين. على بالك قبل ما نجي للدار شكون تلاقيت؟ تلاقيت بابا علي صاحبي وحكى لي كلشي. اصبر شوف نفهمك بابا باش ما يصراش سوء تفاهم بيناتنا. اصبر، شغل انا دركا على بالي روحي ب rattrapage، بصح خفت نقول لك، كون قلت لك انك تحطمني، راك تضربني ولا تحوزني من الدار. بصح درك انا رحت نهضر مع الاستاذ باش يزيد لي النقاط، انا نقص لي النقاط ملي كنت في ال rattrapage وليت مدوبلي درك، وما لقيتش كيما نقول لك، والله كيفاه. على بالك واش حكى لي باباه هنا صاحبي؟ قال لي بلي ولدك ولدي عاونوني، هزوا معايا السميد وهزوا معايا القضية، وصلوا معايا حتى للدار، قال لي كثر خير ولدك. هذا واش حكى لي. ما تحكمونيش عليها، ما تحكمونيش، بسيط روحي.